التشخيص الذاتي للصوت. يمكن التحقق من مكبرات الصوت الموجودة في التلفاز لمعرفة إذا كانت تعمل. في ريموت الكنترول اضغط على الإعدادات. جميع الإعدادات والإعدادات العامة. في رعاية أوليد يمكنك رؤية خيار العناية الذاتية للجهاز. داخل الرعاية الذاتية للجهاز اختر التشخيص الذاتي للصوت. استمع إلى صوت الاختبار. اختر نعم إذا كنت تستطيع أن تسمعه بوضوح، أو لا إذا كنت لا تستطيع.